Ev der gundê Şebek e. Ez Ebdulbaqî Ebasî Emerim Şebek. Şewata çêbû ji diyarê Sînan heta diçê gundê diçê Eqarê Abrê û pê ketiya û dexil dişewitin û firazene û xisar gelek zirar bû û îtfaî kêm in. Îtfaî hatibana ev zirara ha çênedibû. Gerek îtfaî dol çeleqe bana. Alem zadê wana hêl erdê ye. Bi Xwedê kêmayî çêbû milet texsîr nekir, milet nikarê. Agir û hewaye û xelefa me li Xwedê Teala. Deh çualê min tê çûn. والله يا اختي، هالعمل هذا عمل اجرام، ناس مشتريه من شريه بالمصاري دنية الانفس، كلاب ما تستحي. هالمرتزقه اللي جت على هالمناطق هاي والشعب، هالمحاصيل هالفقراء هالناس التعبانه، مشان ايش؟ صارنا نحن خلاف يومين مع ابو حصاده، احصد ما احصد، هو هويته وهويه مصلحته محجوزه عند الاسايس، ويقول ما احصد السجن، يجوز هو تعمد حرقه ابو حصاده، والخلف على الله. يضحك شلون هالفقراء هالناس هاي انهدم بيتها وضاعت، تستنى ساعة لقمتها العيش هذه. مشان ايش يعني؟ هالضرر هذا شنو فايدته منها هالحرام المنشري بفلوس ومصاري على هالناس، هالشعب الفقير هالتعبان اللي باع دمه وحياته على البارحة بقريفاتي 11 شخص انحرقوا من وراء هالتنيين الانفس، حرقوا الاراضي وراحت المحاصيل الزراعيه الفقراء هالشعب هذه.